اذا بالنسبة لل soft starter الطريقة العادية بوصل ال soft starter اني بوصلها in line، هاي بنسميها in line. هاي عندي ثلاث terminals بالمحرك، وين الثلاث terminals الثانية؟ عمليا هم مشبوكين في الداخل. يعني من كل واحد من ال coils هذا مشبوك terminal داخلي، وطالع عندي 3 terminals. بفتح الدائرة هاي، بجيب ال soft starter بركبها هون، عندي هون ال contactor او ال breaker هذا الرئيسي. هذا بتعرفوا ايش هذا الشكل؟ هذا thermal overload، اسمه thermal overload، بيكون شكله زي هيك. هذا thermal overload. ال thermal overload بيعمل detection للحرارة، في بداخله شيء اسمه bimetallic strip. مين بيعرف شو ال bimetallic strip؟ مادتين لهم different thermal expansion coefficients، يكونوا ماسكين على بعض. لما تبدا درجه الحرارة تزيد، واحدة منهم رح تتمدد اكثر من الثانية، بس لانهم مشبوكين مع بعض الطريقة الوحيدة انه واحدة تتمدد اكثر من الثانية انه يعمل هيك. هذا ال bimetallic strip اللي موجود في داخل ال thermal overload، كل ما زاد ال current اللي بمر هون راح يتراكم الحرارة في هذا، وهذا هو نوع من حماية للمحرك. فهذا ال thermal overload لما يوصل عند نقطة معينة راح يعطيني اشارة وراح يفتح switch، يكون في له switch هون normally open او normally close، وهذا بامكاني اخذه على ال controller، وال controller هناك راح افصل ال system، راح يفصل حتى يحمي هذا المحرك. هذا بنسميه thermal overload. في magnetic overload، ال magnetic overload بيختلفوا، ال magnetic overload بيشتغلوا على مبدا ال electro، اذا زاد ال current عن حد معين راح يصير في عندي magnetic flux وراح يفصل breaker، راح يحمي حماية. زي ال relay، زي ال relay. هلا ال breakers، معظم ال breakers فيهم thermal وفيهم magnetic. معظم ال circuit breakers اللي بتحمي، خصوصا اللي بتحمي المحركات، فيهم magnetic protection، عادة ال runs بيكون مثلا شيء زي هيك، وفيهم كمان thermal protection. ال magnetic protection اذا زاد ال current عن حد معين بيشبه مبدا ال relay، بتجذب قطعه معينة بيفصل الدائرة، بتفصل. بس هاي اذا زاد ال current عن حد معين. هون اذا ال current بدا يتراكم، زاد قيمته وظلت تتراكم قيمته لفترة طويلة، بتتراكم الحرارة في هاي القطعة فبيحمي المحرك، فهذا اسمه thermal protection وهذا اسمه magnetic protection. واحيانا ال soft starter نفسه في thermal و magnetic protection. بس كانه تكون mechanical يعني. mechanical. هذا ال thermal عادة بعطيني contact. هلا مرات بعطيني contact بيطلع لبرا ال contact وانا بشبكة في الدائرة، واحيانا هو نفسه اذا كانها breaker كاملة، ال breaker تفصل نفسها. راح افرجيكم thermal overload المرة الجاية، بجيبه معي بفرجيكم thermal overload. هلا في عندنا خيار في حاله ال soft starter اني اشبك شيء اسمه inside delta circuit. حتى نشبك ال inside delta circuit بدنا بس رح ارجع لهاي الرسمة من هون رح اشوفها، بس بدنا نشرح بعض مبادئ اوليه على ال inside delta circuit. اذا بتلاحظوا هون ال soft starter ما شبكتها in line، شبكتها في داخل delta circuit، وهي مرسومه بهذا الشكل مش واضحة انها دلتا، بس هلا رح نرسمها بشكل ثاني تبين انها دلتا. شو ميزة الدلتا على ال star؟ شو ميزة ال inside delta على ال in line connection؟ قدرت اني هون اعمل rating ب current اقل، فقدرت اشتري soft starter اصغر لنفس المحرك اللي هي هاي ال ratio هون اظنها تكون 1 على جذر 3 من هون، 1 على جذر 3 المفروض تكون 1 على جذر 3 هي 58. okay؟ اذا راح اوقف هلا هذا اللي هون.